السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنتعلم حاجة مهمة جدا، وهي حاجة بتشغل بال أي صاحب بيزنس، اللي هي الكور ويب فايتلز أو البيج سبيد. طب ليه بالذات الجزئية دي بتهم أي صاحب بيزنس؟ لأن بكل بساطة لو الويب سايت بتاعك مش سرعته كويسة، مش هترتب معاك كويس في جوجل، وفي نفس الوقت بتأثر على نسب التحويل بتاعة الويب سايت بتاعك. فأنت محتاج يكون الويب سايت بتاعك سرعته كويسة، بيحمل في أقل من ثانيتين ونص عشان يرضي جوجل ويخليها ترتب موقعك كويس جدا في محركات البحث. فيديو النهارده هنعرف ايه هي الكور ويب فايتلز اللي هي بتأثر على سرعة الويب سايت بتاعنا او بتقيس اداء الويب سايت بتاعنا. هنعرف ايه اهم مقاييس اللي بتستخدمها جوجل في الكور ويب فايتلز، وهنعرف ازاي جوجل بتأثر على الويب سايت بتاعك عن طريق الكور ويب فايتلز. نبدأ بسم الله ونقول ايه هي الكور ويب فايتلز اصلا. الكور ويب فايتلز عبارة عن ثلاث مقاييس. المقاييس دي بتستخدم لقياس تجربة المستخدم والأداء داخل موقعك. طب ايه هما الثلاث مقاييس دول؟ اللي هما بكل بساطة ال LCP، ال INP، CLS، وهنشرح كل واحدة بالتفصيل. لو جينا نشرح ايه هو ال Largest Contentful Paint اللي هو ال LCP، ده بيبقى زي ما قلنا أكبر عنصر موجود عندك في الصفحة، اللي هو بيبقى غالبا في الهيرو سيكشن، بتبقى غالبا يا إما صورة يا إما فيديو. جميل. معلش شكلها وحش. فأكبر عنصر بيبقى بيحمل عندك في الصفحة هو ده اللارجست كونتنتفول بينت، ده أكبر عنصر مرئي جوه الصفحة بتاعتك بيظهر للمستخدم. طيب بيتقاس ازاي؟ بيتقاس ان المفروض العنصر ده يظهر في خلال ثانيتين ونص. من ثانيتين ونص لحد 4 ثواني لا، كده احنا المفروض نتكلم ونشوف ايه اللي بيحصل في الويب سايت. وغالبا ما بتبقاش الصورة بس، يعني هي الصورة طبعا احنا بنستخدم، بدل ما نستخدم PNG او JPG بنستخدم ويب بي او AVIF. دي اللي هي الكومبريست ايمجز بتاعه الويب، بتبقى صور محسنة للويب عشان طبعا نوصل لسكور كويس في ال LCP. ده بالنسبة لل LCP. نيجي بعد كده لل CLS اللي هي ال Cumulative Layout Shift. ايه هي دي؟ دي عبارة عن مقدار التزحزح او النطة اللي بيعملها الويب سايت بتاعك عند تحميل عناصر الصفحة. يعني ايه الموضوع ده؟ لو جينا عرفنا ايه الموضوع ده بالظبط، بنقول ان ده الويب سايت بتاعك. تمام. في هنا مجموعة عناصر في الصفحة بتاعتك. طيب هو طبعا بيهتم بالجزئية اللي هي اللي زي ما قلنا قبل كده، اللي هي above the fold، الجزئية اللي فوق. ففي هنا عنصر لسه ما اتحملش. حلو. وفي عنصر اوريدي اتحمل. فالعنصر ده عشان مش واخد ويدث ثابت او مش واخد مساحة ثابتة في الصفحة، العنصر ده بيبقى لما اتحمل بيبقى اتحمل مكانه. فلما بيجي يتحمل الجزئية دي بعد ما خلاص الصفحة كلها حملت، بيبدأ ان هو يزق العنصر اللي تحته، بيزقوا مسافة لتحت. طب بيقيسوها ازاي جوجل؟ بيقول لك ان مقدار التزحزح ده ما يكونش اكتر من 10% او 10% من مقياس الصفحة. لو وصل لحد 25% لا، احنا المفروض نتكلم ونبدأ برضو عملية التحسينات. ده بالنسبة لل CLS او الكيميوليتيف لاي اوت شيفت. اخر حاجة معانا وهي الاي ان بي. الاي ام بي ده اللي هو الوقت اللي بيستخدمه او الوقت اللي بتستغرقه الصفحه عشان تظهر للعميل اي تفاعل. بمعنى احنا عندنا ويب بيج. الويب بيج دي فيها قوائم، فيها اسرار، فيها فورمز. انت الصفحه بتاعتك لما بتيجي تحمل الحاجات دي المفروض بتظهر للمستخدم مباشره ويبدا ان هو يتفاعل معاها. طيب عبال ما بدا يتفاعل معاها خدت وقت قد ايه؟ هو ده الاي ان بي او الانتر اكشن تو نيكست بينت، يعني الوقت اللي خدته الصفحة عشان تحمل جزء اليوزر يقدر يتفاعل معاه. طبعا احنا اتفقنا ان السكور لازم يكون اقل من 200 ملي سكند واعلى من 500 ملي سكند. كده هنبتدي نبص على ان احنا نشتغل على الامبروفمنتس. ده بالنسبة لأهم 3 مقاييس بتستخدمهم جوجل، 3 مقاييس أساسية. عشان في مقاييس تانية جوجل بتستخدمها فقط زي تديك فيدباك عن الصفحة بتاعتك أو شوية معلومات زيادة، لكن الأساسيين اللي بيأثروا على ترتيب الويب سايت بتاعك هم غالبا بيبقوا ال LCP وال INP وال CLS. طب إزاي جوجل بتستخدم النقطة دي أو بتستخدم المقاييس دي في ترتيب الويب سايت بتاعك؟
لو جينا بصينا على ان جوجل بتستخدم حاجه اسمها بيج اكسبيرينس رانكينج سيستم، دي عباره عن انظمه بتساعد على قياس اداء المستخدمين داخل الويب سايت بتاعك. طب ازاي بيتم الموضوع ده؟ بيتم عن طريق ان جوجل بتستخدم نوعين من البيانات، وهنشرحها عمليا عشان اكيد هيبقى في جزء منها مش واضح. ايه هما النوعين اللي بتستخدم بيهم جوجل اللي بتستخدمهم جوجل لقياس اداء موقعك؟ اول حاجه اللي هي الفيلد داتا، وتاني حاجه اللي هي اللاب داتا. طب ايه هي الفيلد داتا؟ الفيلد داتا دي عباره عن بيانات حقيقيه من مستخدمين حقيقيين، تليفونات حقيقيه، ديسكتوب حقيقي، ما فيهاش اي محاكاه غير اللايت هاوس. بتقيس اداء موقعك على مدار ال 28 يوم الماضيين. ده بالنسبه للفيلد داتا، ودي اللي احنا بنركز عليها، بس دي خارج سيطرتنا او خارج الكنترول بتاعنا. بالنسبة لجزء اللاب داتا ده اللي هو بقى احنا بنبدأ نشتغل من عليه وناخد الفيدباك، وهنشوف الكلام ده بأمثلة عملية على أداة الجوجل بيج سبيد انسايت اللي بتستخدمها جوجل عشان تدي لك فيدباك عن أداء المستخدمين أو تفاعل المستخدمين مع الويب سايت بتاعك. لازم نبقى فاهمين برضو نقطة مهمة جدا، إن اللاب داتا او اللايت هاوس اللي احنا دايما بناخد منها الفيدباك عشان نبدا على البيج سبيد اوبتمايزيشن دي لا تمت بصله لترتيب الموقع بتاعك او في محركات بحث جوجل. جوجل قالت ان بالنسبه لها اهم حاجه اللي هي الفيلد داتا اللي هي خارجه عن سيطرتنا، بس غالبا احنا بناخد اللايت هاوس او اللاب داتا دي بناخدها عشان نوع من الفيدباك، نقدر ان احنا نفهم الويب سايت بتاعنا ليه مش بيحمل كويس، او هل هو بياخد وقت اطول في التحميل. لان في الاول والاخر اللاب داتا دي عباره عن محاكاه بانترنت بطيء جدا، جهاز انترنت بتاعه بطيء جدا، ويبدا ان هو يقيس سرعه اداء موقعك بس عن طريق جهاز يعني 4G. فهتلاقي السرعه مختلفه جدا، والناس اللي بتستخدم الويب سايت بتاعك غالبا هيبقى الاجهزه بتاعتهم اعلى واحسن، والانترنت كونكتيفيتي بتاعتهم هتبقى افضل. تعالوا نشوف دلوقتي مثال عملي على البيج سبيد انسايت، ونشوف ازاي الموضوع ده بيتم من خلال جوجل. تمام، دي بالنسبه للاداه بتاعتنا اللي هي بيج سبيد انسايت، اداه خاصه في جوجل بتقيس اداء وسرعه الويب سايت بتاعك وبتديك الفيدباك، وبتعرض لك هنا الفيلد داتا واللاب داتا، وهنتعرف عليهم دلوقتي. طيب بالنسبة للموبايل والديسكتوب، جوجل بتتعامل مع الويب سايت بتاعك بشقين. الشق الأول إن هي بتقيس الأداء بتاعك على الموبايل، والشق التاني على الديسكتوب. طيب لو جينا بصينا هنا زي ما اتفقنا إن في فيلد داتا، دي اللي هي الريل يوزر اكسبيرينس، اللي هم اللي زاروا الويب سايت بتاعك في خلال ال 28 يوم الماضيين. هتلاقيه جايب لك هنا ان هو بيقول لك دي اخر 28 يوم، فتره اخر 28 يوم فول فيزيت ديوريشن، من اجهزه مختلفه، من انترنت كونكشن مختلف، من كروم براوزر، عشان يقدروا يقيسوا من خلالها اداء الموقع بتاعك من خلال اليوزرز الحقيقيين. ده في خلال 28 يوم، ده بالنسبه للفيلد داتا. طيب بالنسبه لللاب داتا بقى اللي هي البيانات المعمليه اللي احنا بنستخدمها على اساس ان هي تدينا فيدباك كويس للبيج سبيد بتاعتنا، نقدر من خلالها نعرف بقى ايه اللي ممكن نصلحه من خلال الاربع محاور دول: البرفورمانس، الاكسسبيلتي، البيست براكتسز، والاي سي او. طبعا دول محتاجين يعني قعده لوحدهم عشان نقدر نوضح كل جزء فيهم بيتكلم عن ايه. بس هو عموما بيقيس الويب سايت بتاعك او البرفورمانس بتاع الويب سايت بتاعك بان هو بيجمع ده كله ويديك منهم 50%. ولما تيجي تقف هنا هتشوف ايه هو الويب سايت بتاعك يعني واقع في ايه بالظبط. لو جينا هنا هنلاقي بيانات مفصله اكتر، وبيعرفك ايه ان المفروض ان انت كل جزء من الاجزاء دي بيبقى بلون معين لما توصل لمرحله معينه. هنا بيتفق معانا على ان احنا طبعا عندنا الفيرست كونتنتفول بينت، دول طبعا اللي هم اهم ثلاث حاجات، اللي هو اللارجست كونتنتفول بينت، كيميليتيف لاyout شيفت، وطبعا هنا مش مكتوبه الانتراكشن تو نيكست بوينت، موجوده هنا تمام بس مش موجوده في اللاب داتا. طيب ده حاجه اسمها تري ماب، بيبين لك الويب سايت بتاعك لما بيبدا من اول ثانيه ايه اللي بيحصل بالظبط، وبيظهر امتى، اول شاشه بتظهر امتى للعميل. بعد كده بيقول لك بقى اللي هي الانسايتس او ريكومنديشنز. هنا انت بتبدا بقى تاخد الفيدباك زي ما اتفقنا ان التست ده بيحصل على جهاز بطيء جدا اللي هو سلو 4G ثرولينج اللي هو موتو جي باور. حلو كده، وبيبدا ان هو يقيس من خلاله اداء الويب سايت بتاعك. طبعا هو لما بيقيسه من موبايل سرعته قليله، هو
بيعمل محاكاة عشان لما الأجهزة اللي موجودة طبعا دلوقتي حاليا أجهزة كويسة جدا والإنترنت كونكتيفيتي كويسة جدا، فبيبدأ إن هو يقيس على أساس الأجهزة القديمة ويشوف هل الويب سايت لو حد معاه جهاز قديم هيشتغل عليه كويس ولا لأ. دي بالنسبة له نقطة ثقة أكبر للويب سايت. فدي الريكومنديشنز بتاعتنا اللي هي الانسايتس لكل جزء من الاجزاء الخاصه بالبرفورمانس. يعني لو جينا دوسنا مثلا على الاكسسبيلتي بيقول لك ايه المشاكل في كونتراست ريشيو، في اللي هو نقطه تباين نسبه التباين مش واضحه، وبيبين لك بالسكرين شوتس. لو جينا بصينا على اهم حاجه اللي هي بتبقى الانسايتس، او الانسايتس دي اللي هي بتاثر بشكل جامد جدا على البرفورمانس، اللي هم المجموعه دي. بيقول لك انك انت لازم تستخدم كاش لايف تايمز، تستخدم في عندك سكريبتس تقيله، بيقول لك ايه هي السكريبتس اللي تقيله عندك وان انت المفروض تتعامل معاها ازاي. يعني هنا ممبر ستاك دي سكريبت، يعني مكتبه خارجيه، المفروض ان انا يعني احاول اشوف لها حل او اضغطها او اشيلها من الويب سايت بتاعي عشان هي عامله مشاكل، بتعمل ريندر بلوكينج للويب سايت او بتقلل سرعه الويب سايت. طبعا الايمج ديليفري اللي هي زي ما اتفقنا ان الايمجز بتاعتنا لازم تكون ويب بي او اي في اي اف، ما تكونش بي ان جي او جي بي جي. يعني احنا لو بصينا هنا هنلاقي الصوره هنا بي ان جي. بتفضل تمشي بقى ايه في الويب سايت بتاعك وتشوف الصور اللي فيها مشاكل والاجزاء اللي فيها مشاكل، مينيفاينج للسي اس اس، ودي تعمل كومبريس او تضغط ملف السي اس اس عشان ما يبقاش حجمه كبير 55 كيلو بايت، يبقى 9 كيلو بايت بس. في عندك سي اس اس ما بتستخدمش، هو طبعا بيقرا الملف بتاعك برضو بيكتشف ان في سي اس اس ستايلز عندك مش شغاله او مش مفعله على الويب سايت، مش متنفذه على الويب سايت، بيقول لك انك انت لازم يبقى عندك تشيلهم يعني. ده بالنسبه للجزء بتاع البرفورمانس. وكل جزء منهم طبعا السيو دي اللي هي التكنيكال سيو. ده بالنسبه لاداه بيج سبيد انسايت. هسيب لك اللينك بتاعها في البايو لو عايز تعمل تحليل للويب سايت بتاعك. ولو محتاج اي حاجه في التحليل بتاع الويب سايت بتاعك ان انا ابص عليه اشوف لك اقول لك يعني ايه المفروض يتعمل او ايه الخطوه اللي المفروض تتعمل بعد كده، ونبدا نحسنها ان احنا مع بعض. وان شاء الله يكون الفيديو ده يكون مفيد ليكم ان شاء الله. وباذن الله في الفيديوهات الجايه هنحاول نحط اجزاء خاصه بالتقسيم بقى. يعني احنا عرفنا ايه المشاكل بنجيبها ازاي، دلوقتي المفروض بقى ان احنا عايزين نعمل عمليات تحسين بحيث ان احنا نسرع الويب سايت بتاعنا. بس زي ما قلت لك انت الاساسي بتاعك اللي هو الويب فايتال اللي هم الثلاثه دول. الباقي كله يعني مش هنقول شكليات، بس هو تستخدمه كفيدباك، مش هتستخدمه كأن هو حاجة أساسية ويا تحصل يا ما تحصلش. لا، هو عبارة عن فيدباك تاخده كريكومنديشن، تاخد الانسايتس بتاعت جوجل تطبقها على الويب سايت بتاعك، وباذن الله الويب سايت بتاعك يحقق نسب تحويل اعلى ويرتب كويس في جوجل ان شاء الله. اتمنى تكونوا استفدتوا، اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.